والبنت اللي بعتت لي الصوت شو بعتت لها؟ شوفوا. فتحت لك قلبي، بتروحي بتسجلي صوتي؟ ماما بليز تركيني، بدي احكي. لسه اعطيك خلص. محمود ليك ما بتتدخل؟ بس يا ماما خلص محمود، خلص شو بقي حالك يعني؟ هذا يا شباب كله اي، هذا كله اي، يعني ما تو غير. تعرفوا شو؟ نجيبهم على ملعب طابة، نجيبكم كلياتكم تتفرجوا كمان حيقولوا اي. خلاص اوكي. هذا الصوت عشان بس اذا فكروا يكذبوني يعني.